بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من منبر صالوك 02 من الفضاء تاعكم، نرحب بكم خوتي، مرحبا بكم مشاهدي محبي مشتركي متتبعي صالوك 02، مرحبا بكم مرة أخرى. القناة الأولى من حيث الاستشارات القانونية من القانون الفرنسي بالنسبة لخوتنا اللي راهم سون بابيي. ربي يحفظكم وربي يكون معكم. ما تنساش خوتي باللي القناه تاعنا دير مواضيع لاول مره على قنوات اليوتيوب، وهذا الشيء رانا طرقنا لمواضيع بزاف حساسه ومهمه، وساهمت للناس باش تمشي ودير دي ديمارش لقدام. دونك الموضوع تاع اليوم هو بليز امبورطون. الناس اللي دايره امارياج كيما هدرنا وداروا الخطوات، ومن بعد كان عندهم احتراضات من عند لو مير او بيان لو بروكورور. كاين ناس بزاف اللي استفادوا مع قناه وعرفوا باللي اونكا دروفي ولا اونكا دوبوزيسيون لازم لهم اون مان لوفي، داروا هذا الاجراء. وكاين اللي ربي سهلوا، كاين ناس بزاف دارت لوبوزيسيون، داروا لهم لوبوزيسيون دو مارياج، داروا ريكور وكان عندهم روفي. سي بيان دوماج. دونك مع صالوك 02 كل مشكل كاين عنده حل. القانون الفرنسي فيه ثغرات، فيه اونتي تقدر ترومبلاسي ان اوبجي بلوتر، ولا تقدر تشوف ليبوتيز هذه فيها صعوبات تمشي لا دوزيام هيبوتيز وتلقى فيها الحل وتلقى فيها جميع الحلول. خوتي اليوم رانا رايحين نشوفوا لو باكس او بيان امباكت سيفيل دو سوليداريتي. هذا لو باكس كاين ناس بزاف اللي تسمع به مي ما على بالهاش، ما عندهاش ما با اون ايدي عليه. احنا ما نهضروش على لو باكس عموما اون جينيرال، نهضروا خصيصا في الامر تاع الزواج بين رجل ومراه، بين رجل ومراه، وراني ناكد على هذه النقطه. لو باكس هو عقد اتفاق بين الزوجين. هنا كاين اتفاقيه بين الزوجين. كانوا افون نوفمبر 2017 كانوا يروحوا يديروا لو باكس في لا غروند انستانس في المحكمه، مي ماتنون راهم يديروه في لا ميري. مام كاين لا ميري او بيان لو نوتير، تقدر ديرو عند لو نوتير ولا في لا ميري. رانا رايحين نشوفوا جميع الاجراءات. بدينا بالتعريف تاع لو باكس، نشوفوا الخطوات نتاعو، نشوفوا الوثائق المطلوبه، نشوفوا الواجبات على الزوجين، ونشوفوا لي فري شحال نخلصوا دراهم تاع النوتير، ونشوفوا اسكو سي اون ا لو دروا دافوار لي بابي ولا ان تيتر سيجور اترافير ان باكس، وي او نو. نشوفوا اذا نقدروا ندو راقي مع لو باكس، وي او نو. دونك خوتي ميم بروشيرمون ان شاء الله باذن الله ندخلوا في الاجنده العمل. Quels sont les différents, bien les points différents entre le mariage et le pax. اقعدوا اوفياء وما تنساوش قلنا باللي لاشين صالوك 02 سي لا كاليتي كي في لا ديفيرونس. بون نروحوا ديريكتومون. قلنا باللي لو باكس هو عقد اتفاقيه بين الزوجين. هذا العقد يكون وثيقه محرره تنتفع سواء في لا ميري او بيان عند النوتير، تتعمر ستادير ترومبلي هذا لو فورميلار ودير الاتفاقيه تاعك مع الزوج تاعك. وهنا بدافع حتى هو احسن شيء بالنسبه لو باكس هو ما فيه شروط السن. اذا كنت غادي تدي مراه تاع 70 عام ديها تاع 70 عام ودير اموراتك الله يسهل. ليسونسيال هنا ما كان حتى حاجه يكزيجوها سيرتو في اللاج كيما راهم باينين. Même si ils ont un important d'écart d'âge كيما جا في لاغي نيميرو 16 18 اللي هو 18185 دو لا بروميير شومبر سيفيل. ما كانش ليكار دلاج، تما ما كانش عامل تاع اللي يدلك عراقيل على العمر بينك وبين لو كونجوا تاعك. رانا نعرفوا باللي ان جان يدي اون فام جيست بور افوار لي بابي، رانا عارفين هذا الشيء خوتي وربي يسهل كل واحد، مي ما تخسرش. نشوفوا شكون هما الناس المعنيين ولا شروط باش تقدر دير لو باكس. il doit être majeur، لازم تكون بالغ.
هذا احنا رانا نهضروا على الشخص اللي يهمنا احنا من الجانب تاعنا، هو الشخص الاجنبي، الشخص اللي راهو سون بابي، لازم يكون لاج تاعك بليس دو 18 ans. ثاني حاجه هي النقطه الثانيه، لازم ما يكونش ماريي ولا باكسي، ديجا ماريي ولا باكسي، ما يكونش متزوج ولا داير ان باكس، ما يكونش مرتبط، ماشي ما كانش داير ان باكس ديجا من قبل ومن بعد ديفورسا، نو. لو مارياج ولا لو باكس لو مومون دو لا دوموند دان اوتر باكس. هنا كي تكون مرتبط ما عندكش الشيء هذا بدير يخليك دير ان اوتر باكس. نزيدو نشوفو امورات اخرى خوتي. بالنسبه للخطوات، والخطوات وين تدفع لو دوسي تاعك. لو دوسي تاعك تدفعو في لاميري ولا عند النوتير. حنا رانا رايحين نشوفو لاميري ومن بعد نروحو للنوتير. كيما قلت لكم كانوا مقبل لو 21 نوفمبر 2017 يدفعوا على مستوى لا غروند انستانس. واحد باش يدير ان باكس افيك ان كونجوا فرونسي كان يديروه في لا غروند انستانس، مي ماتنون راهم يديروه في لاميري. نروحو نشوفو لو جور اللي دير لو ديبو دو دوسيي. دونك تدي لو دوسي تاعك وتمشي نتا لو كونجوا تاعك، لازم يكون لا بريزونس تاع لي دو بارتنير، تاع لي دو كونجوا، نتا والزوجه تاعك. تمشي عند لوفيسي دو ليتا سيفيل وتمدلو لو دوسي تاعك. هنا ما تكون فيها لا سيليبراسيون كيما لو مارياج، ما يكون فيها والو. الوثائق لازم تكون اصليه وكاين فيها نسخ. اون بليس دو سا لازم يكون جواز السفر ولا بطاقه التعريف ولا رخصه السياقه تكون اون كور دو فاليديتي، لازم تكون الصلاحيه تاعها ما انتهتش. كاين دو بريفيكتي عفوا كاين دي ميري يخدموا يديروا لو ديبو سون رونديفو، وكاين لا اللي لازم دير ان رونديفو اونلاين ستادير في النت وديروا يسموه بخي دوسيي ولا بخي ديبو. هنا دير هذا الشيء. بون في لو فورميلار ولا في لا كونفونسيون اونتر لي دو بارتنير اللي نقدروا نقولوا عليهم لي دو بارتنير، وما نقدروش ماشي ما نقدروش مي نقولوا لي بارتنير سي ميو كو لي كونجوان. يكونوا دايرين لا كونفونسيون بيناتهم، تكون لا كونفونسيون سينيي، هذه الاتفاقيه العقد الاتفاقيه يكون مسينيي، يكون مداتي، ويكونوا متفاهمين بيناتهم، سواء كيما نعاودوها يديروا في لاميري او بيان شي ان نوتير عند الموثق. هذه لو فورميلار بيان لا كونفونسيون تكون اون فرونسي وتكون سينيي، تكون اون فرونسي وتكون سينيي ممضيه كيما راهو مبين لارتيكل هذا. Un pacte civil de solidarité régi par les dispositions de la loi 15 novembre 1999 modifie les articles 515.1 à 515.7 du code civil. كيما راهو مبين هذا الارتيكل، عاود هذا المصدر تاع الموضوع تقدر تعاود ترجع باش تلقى فيه لو باكت سيفيل. بون بور لا كونفونسيون راهي تبين المحتوى تاعها، يكون يبين دور لو رول تاع لي بارتنير وبيان لي كونجوا. هذا هو بالنسبه للوثائق المطلوبه للشخص الفرنسي، هذا للزوجه الفرنسيه. بالنسبه للزوجه الوثائق المطلوبه في الملف، اولا يكون عندنا ديكلاراسيون كونجوينت دان باكس، déclaration conjointe d'un PAX. عندنا attestation sur l'honneur de nos parents. attestation sur l'honneur de nos parents. هنا يكون تلقاوها في لو فورميلار سيرفا نيميرو 15725.02. نعاودكم لو نيميرو سيرفا هو نيميرو 15725.02. نزيدو نشوفوا الوثيقه الثالثه المطلوبه واللي هي لاك دو نيسونس، هو شهاده الميلاد، كوبي انتيغرال او اكستري افيك فيلياسيون. نعاود اكت دو نيسونس كوبي انتيغرال او اكستري افيك فيلياسيون، يكون داتي دو موان دو 3 موا. يكون هذا الوثيقه اللي هضرنا عليها تاع لاك دو نيسونس
محرة أقل من مدة 3 أشهر. بالنسبة للإنسان الأجنبي، أنت خويا اللي راك تشوف فيا، ليكستري دو نيسونس تاعك كيكون موان دو داتي دو موان دو 6 موا. نزيدو نشوفو لا بياس ديدونتيتي بالنسبة لو كونجوا فرونسي، للشخص الفرنسي، هو تكون لا بياس ديدونتيتي اون كور دو فاليديتي، وتكون اون سي كوبي، تكون بطاقة التعريف ويكون نسخة منها. مام كاين وثيقة أخرى واللي هي ان فورميلير لي كونفونسيون دو باكس اللي يبين لا كونفونسيون دو باكس. النيميرو تاع لو فورميلير هذا كومبليتي هو 157.26.02. فورميلير نيميرو 157.26.02. دروك نروحو نشوفو الوثائق المطلوبة من جهة الشخص الأجنبي ولا الإنسان اللي راهو مقبل على الزواج من خاوتنا، ربي يسهل لهم إن شاء الله. عندنا لو فورميلير، لي دو فورميلير كيما هو كيما تاع الشخص الأجنبي تاع اللي هضرنا عليه الأول 157.25.02 157.26.02 يكونوا هادو لي فورميلير كومبليتي. كاين لا كارت ديدونتيتي ناسيونال وبيان لو باسبور يكون اون كور دو فاليديتي، يكون الصلاحيه تاعو ما انتهتش. ثاني عندنا سيرتيفيكات كونتيم، هذا هو لو بروبليم اللي كاين الناس بزاف تلقاه. سيرتيفيكات كونتيم بالنسبه للبلدان المسلمه ما عندهمش هذا الاجراء، ما عندهمش لو باكس. كاين خوتي راهم عارفين الشيء اللي راني نهضروا تاع لو باكس دون مانيير جينيرال. لو باكس كاين في الجزائر ولا المغرب ولا هادو ماهوش متوفر وممنوع وحرام وكل شيء. مي لو باكس اونتر اون فامي ان نوم نورمال، هذا شيء نورمال. مي سيرتيفيكات كونتيم لازم تكون سيرتيفيكات كونتيم، هذه ما مطلوبه في لو مارياج. عندنا سيرتيفيكا دو نو باكسي موان دو 3 موا، هذه ثاني كاينه، هي سيرتيفيكا دو نو باكسي موان دو 3 موا. نجيبوها من السيرفيس سونترال دو ليتا سيفيل، سيرفيس سونترال دو ليتا سيفيل تاع وزاره الخارجيه. عندنا اوسي عندنا فورميلير سيرفا نيميرو 12 نعاود فورميلير نيميرو 12 نشوفوا دروك الاجراءات كي نوضعوا الملف تاعنا عن طريق البلديه ولا لاميري. اول حاجه هي بعد التسجيل، راهم يديروا لك لو باكس تاعك، دير تعمر اوراقك، يدير لك لوفيسيت ليتا سيفيل تسجيل تاع لو باكس، راهو يسجلوا ما يشد عنده ما ستادير ما يكونسيرفي عنده حتى وثيقه، يرجع لي بارتنير للناس اللي متزوجين ليكم انتوما، يرجع لكم الوثائق تاعكم المسجله تاع لا كوبي دو كونفونسيون تاع الاتفاقيه. ومن بعد شي يدير لوفيسي دو ليتا سيفيل يبعث ديريكتومون هذاك الشيء اللي داروا التسجيل هذاك، يبعثوا لانفورماسيون يبعثوا ديريكتومون للسيرفيس دو ليتا سيفيل، يبعث لانفورماسيون للسيرفيس ليتا سيفيل. ونشوفوا باللي في لي زيكستري دو في شهاده الميلاد راح يخرج يمونسيونو على الهامش باللي هادو الناس راهم مباكسيين، بالنسبه للاجانب المعلومات تحمل عن طريق لو سيرفيس سونترال ديتا سيفيل كما قلنا. في البلديه المير يبعث لانفورماسيون، ما يقاردي عنده حتى ورقه ني لا كونفونسيون ني حتى ورقه ما يشدها ديريكتومون، يبعث لانفورماسيون لو سونتر ديتا سيفيل. وبالنسبه للاجنبي يبحثوا ديريكتومون لو سونتر ديتا سيفيل اللي متخصص في وزاره الخارجيه، ستادير في وزاره الخارجيه. بالنسبه للنوتير، الناس اللي دير لو باكس عند النوتير يوريجستري لو باكس، يسجل لو باكس عنده عكس المير، يخلي وثيقه عنده، يمد ريسيبيسي دو ريجسترومون ويشد الوثيقه تاع الاتفاقيه ولا عقد الاتفاقيه لا كونفونسيون، يخلي عنده الاصلي. هذا الشيء اللي يكون عند النوتير. ومن بعد سيدير ديريكتومون يبعث لانفورماسيون ليتا سيفيل. انا عاود لكم بالنسبه للنوتير، النوتير سيدير
يحرر لكم العقد الاتفاقيه، يدير لا كونفونسيون بين لي بارتنير بينك وبين لو كونجوان تاعك، ومن بعد يغاردي ولا يكونسيرفي لا كوبي اوريجينال النسخه الاصليه، ويعطي لك ان ريسيبيسي دونريجسترمون، ومن دوره يبعث لانفورماسيون، يعلم نقطه الاعلام هذه، يعلم ليطا سيفيل، يحول ديريكتومون ليطا سيفيل. نزيدو نشوفوا لي زوبليغاسيون تاع لي بارتنير هادو تاعك انت وتاع لو كونجوا تاعك. الواجبات اللي عليكم هما اون في كومون، ومازال ما هضرناش على نقطه حساسه نسيتها، نقطه حساسه، كونتريبيسيون او شارج دو ميناج، لازم تكونوا متعاونين متقاسمين كل شيء. هادو هما اون جينيرال لي زوبليغاسيون بيان لي دوفوار تاع لي بارتنير. لازم يكون في الواي، في النوريتير، في التغذيه، في لا سونتي، في الصحه، لازم تكونوا سوليدير، تكونوا متضامنين بيناتكم. هنا هذا الشيء كاع لازم بيناتكم، لازم يكون 50 50 شويه، ماشي كيما لو مارياج، راه في امورات بزاف. كاين دو بير دو دروا، كان واحد لي دروا رايحين يتنحاو تما يلغاو، كيما لي زالوكاسيون دو سوتيان فاميليال، كيما تاع الا اس اف، كاين لا لوكاسيون دو فوفاج بالنسبه للناس اللي الارامل، هادو النساء الارامل، وكاين الارسيه يدوها سوا سوف لي بارون ايزولي. هذه هي في لا في بروفيسيونيل راه مبينين نقاط بالنسبه لو كونجي، العطل، كي تكون المراه تاعك حامل كيفاش دير، اذا كنتو خدامين في نفس الشركه كيفاش، اذا كانت المراه خدامه في جهه وانت في جهه كيفاش. دونك هادو كاع نقاط. اذا كان عندكم اسئله اخرى تقدروا ترسلوا لنا. بالنسبه شا قلنا على لو باكس، لو باكس النقطه اللي ما تحدثناش عليها في بدايه الامر، وهي لازم يكون الافضليه، ولازم سيميو يكون اون في كومين او موان ان ان. لازم على الاقل تكون عايش انت وهذا الشخص اللي بتزوج به، تكون عايش معاه عام، على الاقل عام، او موان اون اني. نروحو نشوفوا لي فري بالنسبه للنوتير، شحال هما لي فري تاع النوتير باش دير لو كونطرا دو كونفونسيون ولا دير لا كونفونسيون هذه. عندك لي فري 230 اورو 77.77 اورو، وعندك لونريجسترومون تاعها 125 اورو. بالنسبه المصادر تاعنا من القانون الفرنسي لو كود سيفيل، تقدروا تبحثوا في الارتيكل 677 à 681 ديكري نيميرو 2012، او بيان عندنا توجور في لو كود سيفيل الارتيكل 515 1 à 515-7, décret numéro 2012-968 dit le 28 août 2012. Numéro 2006, le décret numéro 2006 1806 23-12 2006 اللي هي 23 ديسمبر 2006 circulaire du 10 mai 2007. هادو هما لي سورس تاعنا، هادو هما المصادر تاعنا من لو كود سيفيل. اخوتي النقطه المهمه اللي رانا رايحين وما قلنا لكمش، اسكو من حقك تدي ان تيتر سيجور مع لو باكس وي او نو؟ بالنسبه لي كونجوا نفرحكم خوتي، وي تقدر تدي لا كارت دو ريزيدونس تاع ان في بريفي اي فاميليال. ربي يسهل لكم ان شاء الله. عجبكم هذا، وسمحونا طولنا عليكم شويه، سكو ليه موضوع مطول، هو الموضوع فيه بزاف وحنا اختصرنا فيه لو ماكسيموم. الحمد لله، ان شاء الله بشرة خير، ان شاء الله فعل خير، وان شاء الله راكم تربحوا على صعلوك 02. ربي يهنيكم وربي يفرج عليكم. وبالنسبه لخوتي نصيحه في سبيل الله، الناس اللي عندهم ان ديكار داج، اللي عندهم عمر عايشين مع لي كونجوان هادو، مع دي فام فرونسيز ولا دي فام اوروبيان، ما تقدروا ديروا هذا الشيء مع دي فام اوروبيان افيك اون سيتياسيون ريغوليير اون فرونس. الا كان عندهم وضعيه نورمال تقدروا ديروا معهم لو باك، صح، مع اجانب اوروبيات. كاين الشيء اللي قلت لكم عليه، كي تكون تعرف روحك باللي دخلك الشك باللي راه يكون عندك احتراف الزواج، اوبوزيسيون دو مارياج، وكاين ان ايكار دلاج، يا اخي سي ميو دير ديريكتومون لو باكس. ما تمشيش كاع في الاجراءات تاع لو مارياج، كاع ما تمشيش في موضوع الزواج، امشي في لو باكس، طريقه سهله مهله. خوتي ربي يسهل لكم وربي معاكم، وما تنساوناش غير الكاطو برك. هذا ما كان. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.